بيرجع حلقك بيلتهب حتى ولو اخذت مضاد حيوي. مجرد انك تاكل حبة بوظة او تشرب شوية مي باردة بيرجع بيلتهب حلقك. هذا لانه البكتيريا اللي في زورك او في حلقك ما عم تموت حتى ولو اخذت مضاد حيوي. حتى انا كنت مثلك، ولكن الحمد لله شفيت. وكان عندي سابقا ايضا حساسية شديدة بالصدر، والحمد لله شفيت على ما يلي. الحمد لله. وبعد ما استفدت انا من خبرة الطبيب مازن السقا الله يحفظه، ومن خبرة الطبيب حسن خليفي رحمة الله عليه، بقدر أوصلكم معلومات أنا استفدت منها أنا وأطفالي في علاج السعال، إن كان سعال ناتج عن التهاب وإن كان سعال ناتج عن حساسية. هل هذا الشيء ما بيلغي وصفة الطبيب لإلكم، ولكن لازم أوصلكم أنا العلاج بشكل مفصل. إن كان السعال ناتج عن التهاب ونزل على الصدر، مع العلاج اللي وصف لكم إياه الطبيب بتستخدم العسل والليمون. بتخفف الليمون شوي بالمي مشان ما يزعج لك زورك، بتحط عليه نص معلقة عسل صغيرة، بتحركهم مزبوط، بتذوبهم وبتتغرغر وبترميهم من ثمك. بعدين نفس الكمية تشربها شرب 3 مرات باليوم. بتتغرغر بالبابونج، بتتغرغر بورق الغار. هدول المواد الثلاث بينظف البكتيريا اللي بتتشكل في الحلق. وإن كان السعال ناتج عن حساسية تستخدم القرنفل. ننقع القرنفل في ماء عادي 7 حبات في ماء عادي لمدة 7 ساعات. بس شو بنعمل؟ بنشيل رأس القرنفل أو المسمار بيقولوا له، هالنصف دائرة اللي من فوق، ننقع 7 ساعات وبنشربها ليلا. بنفضل بعد ما قريت أنا عن القرنفل إنه نستخدمه 5 أيام ونتركه مثلا 3 أيام. بس اللي معه مشاكل بالكبد يبتعد عنه. اللي بده يستخدم أي وصفة طبية إن كان بالأعشاب ولا شيء يقرأ عن الفوائد، يقرأ عن الأضرار، الأفضل بيشوفه حسب شو بيناسب جسمه. الله محييكم، يا أهلا وسهلا فيكم.